الرحمن الرحيم صلاة على نور الوجود وآله وأصحاب بدر ثم كل الصحابة تباركت مولانا لك الحمد مادحا كراما نخابا سيما عين رحمتي أتينا بهجات لديك توسلا بأصحاب بدر فاكشفا كل كربتي محمد المختار ثم أبي بكر وعمر وعثمان علي وطلحة زبير سعيد عبد الرحمن مع أبي عبيدة سعد أوس وأنستي صلاة على نور نرك من ننز إياس نيس أسعد بني لخلدتي بجير بشير بشر بحاس بسبسا براء بلال مع تميم بن صمتي تميم ثابت سقف ثابتي وثعلبة مع ثابت ذي يمامتي وثعلبة مع ثابت ثم ثابتي وثعلبة جبر وجبار خرصتي صلاة على نور جبير جابر ثم حارسي وهاتي بهم مع حارس ثم حمزتي وحارثة مع حارس ثم حارسي وحارثة مع حارس ثم حمزتي حباب حبيب حارس ثم حارسي حرام حسين حارس بني لخزمتي وهاتي بهم مع حارس ثم حارسي حريث بحارس حارس حزن حصتي صلاة على نوري وخارجة خلاد خالدي وخلاد خليد خليفتي خبيب وخباب خالدي خبيب خنيس مع خداش قتادتي خراش وخولي وخوات ثم بي شمالين ذكوان ربيعتي وربعيهم مع رافع ثم رافعي ورافعهم مع رافع ورفاعتي صلاة على نوري ورافعهم مع راشد رفاعتهم ورفاعة ورخيلتي زياد زيادهم وزيد وسلمتي سماك سليم سالم وسويبتي سنان سالم وسراقتي سواد سهيل سهيل سوابه سليت سهيل ثم سهيل وصبرتي صلاة على نوري وسفيان سهيل سعد وسلمتي وسعد وسلمتي سليم سعد وسائدي سليم وسعد سراقتي شجاع وشماس شريك صهيبهم وصفوان صيفهم صبيهم ومرتي وضحاك
طفيل طليب عبد الله عبدتي صلاة على نوره وعاصم عبد الله عبد لربه وعاصم عبد الله عبس عبادتي وعاصم عبد الله عاقل عاصمه عمير وعبد الله عبد عمارتي عمارة عبد الله عمار عامره وعامر عبد الله عتبان عتبتي وعتبة عبد الله عتبة عامره عمير وعبد الله عامر عصمتي صلاة على نور الوجود وآله وأصحاب بدر ثم كل الصحابة عدي وعبد الله عجلان عامله وعائد عبد الله عبد عبيدتي عبيد وعبد الله عقبان عقبتي عبيد وعبد الله عمرو عطيتي عبيد وعبد الله ثم بعمره عمير وعبد الله عمرو عصيمتي صلاة على نور الوجود وآله عمير وعبد الله عمرو وعوفه عمير وعبد الله نجل رواحتي عمير وعبد الله ثم بعمره عياض وعبد الله نصر سراقتي وعبد الرحمن وعكاشة وعبد الله عبد الله عمرو بن كندتي وعباد عبد الله عمرو وعامره وعباد عبد الله مخصوص كلمتي صلاة على نوري وعمرو وعبد الله عمرو وعامره وغنى بفاقه ثروة وقدامتي وقيس قطبة وقطابتي وقيس وكعب ثم كعب ولدتي ومعبد معن معمري ومالك مسعود معوذ شهدتي محمد بلاد مبشر مالكي مهرر مقداد مليل بن ببرتي صلاة على نوري معدي بمسعود معدي بمالكي معدي بمسعود معاذ بن صمتي معوذ مسعود ومعكال مرصدي مجزر مسعود ومحرز نظلتي ومنذر مسعود ومهجاع مصعبي معاذ منذر بن قدامتي معاذ مالك ثم مالكي ومنذر مالك مستح بن أسافتي صلاة على نوري مالكهم نعيمان نوفلي ونعمان عرجتي ونعمان
وجد وضيقة ووديعة وواقيد وهب هانئ وهلالهم هبيل يزيد مع يزيد لتمرة يزيد مع يزيد يزيدهم أبي أعون وأبي لكبشة سيمتي صلاة على نوري أبي حنبة وأبي أيوب مع أبي حبيب النبي خلاد وأبي حذيفة أبي حنة وأبي لقيس النبي حسن أبي يسير وأبي لسلمى روعتي أبي طلحة وأبي لبابة مع أبي هليل أبي داود وأبي خزيمة أبي سرمة وأبي لخارجة النبي عقيل أبي مسعود وأبي دجانة صلاة على نوري أبي عبس وأبي سليط أبي سنان أبي هيثم وأبي سبرات مكتي أبي مرثد وأبي مخشيه النبي لشيخ النبي ضياع وأبي قتادتي عليهم بواجئناك بالصاق كفنا لتحصيل مأمول وإنجاز رغبتي عليهم بواجئناك بالصاق كفنا لتحصيل مأمول وإنجاز رغبتي فالطفا بنا في كل أمر ميسرا موسيع أرزاق ودافع عافتي صلاة على نور وجود باره وأصحاب بدر ثم كل الصحابة وناصيرنا نصرا من احتى به لهم وبارك ووفقنا واسقنا لحضرتي وناصيرنا نصرا من احتى به لهم وبارك ووفقنا واسقنا لحضرتي وناصيرنا نصرا من اهتى به لهم وبارك ووفقنا واسقنا لحضرتي رذائلنا بدل بأصنع محاسني تطهرنا عن حول غير وقدرتي إليك فأوصلنا لذاك يهرفنا ونورك يهدينا شهودا معيتي أدم مظهرا بالفضل نهبا